رمضان كريم. الخير راهو قدامكم، يلا بسم الله. يعطيك الصحة. الحلوة هذه دارتها بنتي رزيقة. يعطيها الصحة، تدوب في اللسان. تبارك الله فيها، هذه حلوة بالطبع. لو كان تشوفي وحنا لواحد العرس عطاونا واحد الحلوة كسرتي درس العقل. واش راكم مع الخدمة؟ التعليم يتعب ويعيي، هاكي تعرفي دراري كيفاش. يا دراري عيو. تعرفي وشنو؟ 5 classes 40 تلميذ في القسم، راسك يولي كالطبل. بصح راهم تهلاو فيكم، هم زادوا لكم. بوه اللي زادوها بليمنى نحاوها بليسرى، حنا زادوا لنا واش كاين، بصح الاخرين زادوا لهم من فوق اللازم. كاين اللي زادوا لهم بال double علينا ما تعرفيش même pas كيفاش. حنا كيزيدوا لنا دورو تسمع لينا في الجزيرة. بنتي خدمت شهرين وحبست، هبلوها الدراري. Pourtant رزيقه حنينه يحبوها الدراري، كنت تشوفي ولادي كيشوفوها كيفاش يديروا عليها. لا لا بنتي صح تحب الدراري وحنينه، بصح ما قدرتش هبلوها. ما قلتوليش خير ما جابكم. جينا على رزيقه. صح والله ما عرفنا منين نبداو. لا هضروا ما فيها والو، جيتوا تخطبوا. بوه ما جيناش نخطبوا. ما على باليش non. راني هنا في البيت راني نهضر معاك قصاره مشياخه fort مع بنت خالتي كاع والله. ما نعرفهمش انا زوج نساك يقروا في l'école واقع. هاكي تعرفيهم، هاكي تسقسي فيا. ما يخطبوني ما non هباك شي خلاص هربت بزاف على الزواج، مانيش نحوس على الزواج، راني نحوس نقرا نخدم enfin قريت نكمل ما قريت نزيد نكمل. هاد في الجامعة شريكتي ماشي كيفك انت حمار. حبستي السنة السادسة بيناتنا niveau ما كاش. شكيت قطعي ليا غير ما كان لا. شفتي واشن تيجي هز هضمي زوج خدود غير تاع كف كوبا شعر. زعفتي يا ما خبطي راسك على الحيط حنونه. هيا بقى على خير، ما تزيدش تعاودي لي غدوه ان شاء الله ندير les analyses. Sûr bye bye bye. يا المصيبة بهدلتيني، على ما جيتيش قعدتي مع الضياف. صرعتني بنت اختك، حوست عليك حنونه. جبدت كاع وشكون تعرفهم على بالك وتعرفهم ثاني اللي جاو للدار. خليك منها ما تقعديش قلقتني. كيف تعيط لي ليا تحوس عليك، قلت لها راكي في الصالون مع زوج نساء، شكون هادو منين جاو شحال راهم غاشي. ما قدرتش. خرجت ليماها يعيطوا لها صالحه سكانير. هو هذه فاتتها هذه بالشعر وكاع ايرام هذيك تعرفك ما مشكلتي البارح exagéré. خلينا منها، على بالك هادو جاو على جالك. على جالي انا؟ اي على جالك انت. علاش؟ قال لك باش كي يروحوا يخدموا انت تشدي لهم ولادهم. وعلاش قالوا لهم روضة الخضراء و على بالك هذيك خطره كي راحوا للعرس وخلاوهم عندنا، قال لك الدراري تعلقوا بك، يرقدوا ماما رزيقه وينوضوا ماما رزيقه. يا مامي امنتيهم ما شتيهمش couloir complet بايره بايره، جاتني la crise هذاك النهار يما. خلينا من الدراري، هاك تعرفي عقل الدراري. اسمعي، وما حبوش يروحوا la crèche، قال لك نمدوا لك 500,000 للواحد. على بالك انت راكي قاعدة بين زوج يجوك مليون وما تعاوني بهم روحك. 500,000 للراس تسمى مليون. مليون مليون مليون. Alors imaginez كون نحلو la crèche تاع الصح minimum كي نجيبو 10 يما عندنا هكاك واحد 5 ملايين. 5 ملايين على بالك 5 ملايين. انا خرجنا من الغرقانه وياك. والله لا انا خرجت من الغرقانه. نتعاونوا. ركبتي خلاص. ها لازم نتعاونوا ها بنتي. استني مليون واش ندير بها؟ مليون واش ندير بها؟ Alors واش ندير بمليون؟ ما مليون بزاف صوالح بروجيات. نشري سباط doré، نشري argenté، الربا تاعك دي تصدرتي بها اللي تبرق. نشري nappe، ندير la kératine. شعري ليش عندي les lentilles، تولي بنتك روسية تمشيو. شكون هذيك الزلاعه هذيك؟ نجيو نبرق مع البيجامه واش ندير بهم ثاني؟ نشري فيستا تاع la fourrure. لا تتبقى لي 100,000. 100,000 تعطيها لي ليا نشد لك الدراري من 4 ل 5. جوز matérialiste monétaire ما كاش كيفاش ما تخرج علي 100,000 عباك بالك capable ندير بهم بزاف صوالح. هيا خليني منك انتيا. اسمعي، روحي تنشري الحوايج، خليني انا نروح للكوزينه تاعي. استنى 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 استنى، 50,000. 100. 55. يا وقلنا 100. 56. 100. 57. ما نحبطش. 99، 99، خلاص 99. 99 نخمم فيها، 1000 francs c'est rien. على بركة الله 55. هيا خليني منك. قبلتي، هاكي قابله، c'est bon. خليني منك. c'est bon، c'est bon. خليني شي منك. 45,000، ما نروح الحمام نسخن شوية عظامي، بعد ندير les mèches وكاع. رزيقه عينك زروقه، je sais، je sais. خرجت لماما، خرجت لبابا، je sais pas، je me demande. شكون قاعد هنا جا؟ يا شيخ كنت قاعد في الحومة ومن بعد جا جايز موح بوغلوزة. اللي عس في ال parking. بارك الله فيك. جا جايز كالعادة بوغلوزة، طار ليا وش يقول لي صح الفرينة. فرينة؟ فرينة، تشوف فيها فرينة. زيدش انت بابا. جوزتها له، ما عليناش، قلت بقلوزة هاك زايري ما نديروش عليه. جا بدينا نقصرو، بعد حبس صرت moment، حبس هكذا ميزني من تحت للفوق، قال لك حطها يا العام، حطها حتى اليوم باش انا ماركاني تم بدات تخدمني، ما نكذبش عليك. يا وليدي الرياض يا اخي، قلت لك ما تخرج بحوايج جدد، اخرج دايما دايما البس حوايج القدم، العين واعرة يا وليدي واعرة. بصح لو كان ما نبيش انا شكون يشبح لكم من فاميليا؟ يا سبحان الله. جازت هذيك، ومن بعد كي جا رايح دار لي حكمني من l'épaule، هو زيرني اكثر ما يشحب نوجع، حكمني هكذا شاف فيا قال لي كبرت خويا رياضة. التم لحقها لي للنخاع الشوكي، ما نكذبش عليك. صح كبرت. عبالك جاب لي ربي كان يشر لي على هذيك اختو البايرة كيفاش الشعش، عباك je préfère نبور ولا هذيك الشعشبونه، راك t'imagines واش جاب الشوك لياسمين. شوف جاب شوف. انا يلعب cache-cache انايا دوكا مع الدر. شوف شوف قاعد واش تهبط، اروح هنا اروح. طلقيني طلقيني يا الباهرة، الناس اللي قدك، الناس اللي قدك. عليا عاودتي يا طلقيني. قهوة واقع. خطيني. تاكل بابا كرهوني، هذه صغيرة وحلها كبار ومخبيها موراك. طلقيني نحكي على طول، صغيرات عندي فيها. هكا طفله، انا على جالكم نتوما ما نتزوجش، راني قلت لكم عيد بابا خلاص، c'est bon، c'est bon عيد. ديري واش ديري تقعدي ديما بايرة، لبسي ولا تماكيي تقعدي ديما بايرة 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 بايرة. اروح شوف اي اي مايت، شكون انا؟ شكون انا؟ بايرة بايرة. صرعوني على بالكم، شكون انا؟ بايرة. علاش نحبش الازمة؟ ما نحبوش انا حبيتكم من اليوم تعيطوا لي ماما، ديروا واش نحب ماما برك، قولوا لي بايرة. ماما. بايرة. انا وراسكم ماما. بايرة. ما نحبش هاد الكلمه، ما نحبهاش. شو انا حبيتكم من اليوم تعيطوا لي ماما، وعلاش لا؟ لا ماما ماما اسم شكون ماما؟ لا عشان شكون؟ بايرة. شوف بابا، انا خلاص راني décidé ت، انا راح ن pratiquer بيهم تربيه جديدة تاع علوم النفس الحديثة. تفضل يا شوف وليدي. مليح، شوف ها. شكون انا؟ شكون انا؟ ماما. هيلا شكون انا؟ ماما. انا شكون؟ ماما. انا شكون؟ ماما. انا بايرة. لا لا تيبا ماما. ماما، يا كيف تربيت انت؟ يا شكون انا؟ ماما. شكون انا؟ ماما. شوفوا من اليوم فصاعدا زيد ما حتى انا نقول لكم قولوا لي بايره. نحل لكم نروح للسبيطار سيدي ولي تشكا نقول لكم قولوا لي بايره sinon نموت. قولوا لي ماما ماما OK ماما. قولي لي بايره. ماما. انا ماما. ماما. انا بايره. لا لا ماما. انا بايره. لا لا انت ماما. لا لا انا بايره. لا لا انت ماما. يا ودي بايره. دي ماما. راكي sûre؟ Oui. انا شكون؟ ماما. انا شكون؟ ماما. زيدو. ماما. ايوه. ماما. اكسي اكسي. ماما. ايوه ماما يا حي عليا. ماما. ديري واش ديري قعدي ديما ماما لبسي ولا تمكي قعدي ديما ماما. خلاص. ماما. Stop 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 c'est bon تحلالكمش. دوكا شتو ال chambre تاعي اللي خبلتوها لي رجعتوها لي مزبلة. كاين حوايج في القاعة، ماذا بيكم هذوك الحوايج تطوهم مليح كيما نزات على الدار، تشكوهم بهذيك الخزانة وبداو ب les couleurs الاصفر الاحمر الازرق وطلع. هاي روح. ماما ماما باش نعطيك بوسه. بوثه روحي تعطيني بوثه وما تزيديش فوق البوثه. حلوة خلاص روحي باتسارة. ماما. هبلوني هبلوني بابا هبلوني. يما يما واش هاد العياط؟ واش بيك؟ واش صرالك؟ عيوني الدراري عيوني عيوني بزاف بزاف، حنخرج من حوايجي خلاص. او كنت حابة بلي تربيه هكذا واعرة، بس جابوا لي ثلاثة ماشي تفاهمنا على زوج. 500,000 الوحدة 500,000 تما راني خاصة 1,500,000. ديك الصغيرة هذيك كي جابوها زيادة فهمناش عليها، هذيك تخلص normalement مليون عليها. غدوه الصباح كي تجي نقول لها عليها يزيدوا 500 ولا يطردوها عليها. راني خممت مليح، حبيتك دوكا نعيط لهم يجوا يردوا لولادهم، انا ما نسحقهمش خلاص c'est bon بطلت. كون فقيرة وما ندير والو. وعلى التربية واش عن بالك؟ باش كبرتي هكذا حتى شاب راسي. شكيت كنت هكا. يا ماما كنت تطلعي في خيوط تريسيتي تمشي. روحي روحي لل chambre، روحي روحي دعيني نسمع فيهم من لا يعيطوا، راهم دايرين حاله في هذيك ال chambre، روحي ليهم. روحي في بلاصتي. نوضي شوية، ماشي قلتي لي تشديهم 4 5. قلتي لي ما نمدلك والو. نمدلك ولا نمدلك كاع، هديك روحي روحي هديها كاع، روحي عليا يرحم والديك، روحي راهم خربوا لك هذيك ال chambre. ولا راه 1,500,000 غير. على بالك chambre تك راهي هكا، روحي نوضي. عن بالها تربيه سهلة، ما يكبر راس غير لا شاب راس. Justement وقيله بنتنا رايحة تبدا تربي. وشنو تربي؟ واش تربي؟ على كل حال انا قالوا لي راه لو الناس الموسوس جارنا حاب يخطبها. وشنو؟ وهذاك الموسوس شكون راح يقبل به؟ روحو ما حملهاش، موسوس حتى في روحه. انا قالوا لي راه لاباس عليه، راه يداوي، ومع علم النفس اللي راهي تقرا عليه بالك نحيلو الوسواس ويرجع لاباس. غير هذه اللي ما ظنيتش رزيقه تقبل. وش به هذا؟ عندها الوناس الموسوس. وش به هذه المصيبة؟ قابله علاش ما نقبلش؟ الوسواس هذا نحيهولو. Déjà راني نقرا في واحد الكتاب هايل تاع علوم النفس، psychologie، نعرف كاع واش كاين في الناس كلش. واش من علوم النفس ينفع مع هذا؟ ما سمعتيش la dernière fois واش صرالو؟ يا اخي قطع حوايجو في الزنقة. على بالي واش راني نقول لك. شوفي توسويس هذا يجي من العقد اللي عنده الانسان، فهمتيني؟ كيما انت par exemple ماني بكري كي كتقول لك ما تعرفيش طيبي، eh ben من هذاك الوقت لهنا وليتي من الكوزينة ما تخرجيش، ما وسوساتك وتي نقى تدواش كذا. واش بيك؟ بصح مع بنتك الصبر اللي عندها والعقل bien sûr والناس رجعوه la sagesse ان شاء الله بربي. دبري راسك ماشي انا حنعيش معاه. قال لك من عاشر قوما 50 يوما اصبح منهم. 40 يوم يما، 40 يوم، 40 ولا 50. انا خايفة عليك يا بنتي. يا ودي ما تقلقيش يما، مع علوم النفس الحديثة كل شيء réglé ان شاء الله. اما لا كي ما كيش خايفة، اما لا تبعيني نقو الصالون. بصح نقيتو صباح. اي بس نزيدو نقو، جايين ضياف. لا لا حكيتو صباح. امشي قدامي خلينا نروحو نزيدو نقوه، ما انا جايين غاشي. بصح يلا. نقيتو صباح. تسمى انا ما نعرفش نقيمه. ها كي بديتي توسوسيها وعدك قبل ما يديك وعدك، خليني منك. الحقيني. توسوس jamais نتوسوس، انا ما نتوسوسش. توسوس جا واحد ديال تتوسوس انا. هاي وسوستونا في بعض. توسويسة هذه شوية، لا لا لازم هذه. Bon. اتفضل خش. ريح. بعدك بعدك. يوا يوا يوا. وش من نوع تاع الجافيل تستعملوا في الدار؟ وشنو؟ الجافيل، خاطرش موش كل جافيل ينحي الميكروب. ريح هنا دوك نعيط للدار. وهذا جا وحده وما جابش مواليه معاه. اسكتي اسكتي اسمعك وش بك؟ قاعدين تهضروا عليا؟ لا لا، حبت تقول علاش ما تجيبش معاك يماك باباك خوك جدك؟ بعد شوية ليك، بعد شوية ليك. خلاص خلاص. انا ما نجيبش معايا، انا جيت وحدي، انا مسؤول على نفسي. كل واحد يروح يخطب يروح هو. بابا لما يروح يخطب يروح هو، حتى كي تكون معاه يما وتكون تسمى يما راضية كي يروح مع بنات الفاميليا قلال في هذا الوقت. كاينه خويا كاينه، بصح ولاد الفاميليا خلاصوا، ما بقيت غير انا. انا عمي انت واش بيك؟ ها من الصباح وانت تشوف فيا ما جبتكش؟ بيناتنا دراهم حسيفه كان والو. هاي جات انت. واو اسكتي. واو تخدمي في l'ambulance انت؟ لا لا جبتني برك. هذه الطفلة؟ هذه يا بنتي. عينيها normal. عينيا شابين. بنتي double V. المكياج هذا ما كل يوم ديري هكذا ولا كي جيت انا؟ كي جيت انت اليوم parce que حبيت نولي شابه. إبا ما عجبنيش. تشرب ال jus؟ Non. وال jus هذا صبيتيه في الكوزينة، تاكدتي باللي ما كان حتى ميكروب حتى بكتيريا؟ وكي حليتي القرعة وصبيتي غسلتي يديك؟ خاطرش انا ما نشربش، انا لو كان ما تكونش القرعة قدامي هكذا ندير في القهوة. نعم، حتى نحلو ونشرب ونشوف ترى شنو نتاكد باش نشرب. الكاطو هذا درت 20 boulanger، واحد ما عجبني، الاخر قعدت معاه 4 سوايع، هو يخدم وانا نقول له عاود، هو يخدم وانا نقول له عاود، هو يخدم وانا نقول له عاود. كي خلصها خلاص جبتها وجيت. باش نكونوا strict، انا انسان منظم، انا نحب la discipline تاع الالمان. حبيت نقول ما تقولش، بعد ليك بعد ليك الله، بعد ليك بعد ليك. انا نهار بنتكم تكون عندي في الدار الغداء على 12 دقيقة ما يتحطش الغداء نطلق. العشاء 7:15، 7:15 زايدة دقيقة ما يتحطش العشاء نطلق. الصباح تنوض نشوفها مشعرها مكشرت وخلعتني نطلق. أنا إنسان منظم، إنسان منظم. كاين حاجات أخرى تاني نتفاهموا عليها. نعم. الزيارة تاع والديها، يعني انتوما لازم تكون منظمة، ماهوش هكاك زادمين، كل دقيقة زادمين. ديروا la demande، بعتوها لي بالفاكس، خاطرش عندي فاكس في الدار. انا عمي تجيني la demande مكتوبة شكون اللي جاي، الوقت، السبة وكلش هادو كامل، ونرجع لكم انا la demande وبعد نعطيكم نحدد لكم الوقت. هذه في اطار والديها، في اطار هذا ملغى عندي انا. انا عمية ما نخدموش، ما يكزيستيش عندي خلاص. قابله هذا قابله، سكتي. هذه هي قابله في هذا قابله. هذا باش تكونوا نتوما فاهمين واش هي. انا انسان منظم strict، يعني خوها ما يجيهاش. هذا لو كان يجي وانا مانيش قابل به، تعرفوا واش ندير؟ الطلاق. voilà. ما يجيش ما تجيش. هذا الصباط اللي لابساتو هذا normal، ماهوش معوج ولا رجلك اللي معوجة؟ لا انا بنتي تلبس غير الماركة. الصباط جديد شريتو غير كيما غالي، en plus مرجليه تاع les mannequins. Parce que اذا كان الصباط معوج هضره، واذا كان رجلك المعوجه هضرتين. بين زوج ملاح. ماما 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 ماما. لا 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 بايرة، انا بايرة، انا بايرة. مسكيني. عطي شوفي، هادو ولاد الجيران شدهم. انا ماما، ماما. لا لا انا بايرة. لا لا ماما. لا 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 لا. كيفاش اذا كنتي ماما انا بابا، وكيفاش نكون انا بابا وانا مازال ما تزوجتش؟ وحتى اذا تزوجت نجيب هذا الدر en plus de ça بنات. انا لا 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 لا، انا ما نجيبش هذا النوع، انا نجيب السلالة، انا نحسن في السلالة، حاب نجيب السلالة تاع الالبان ملاح يشبهوا لباباهم. لا لا وليدي، هادو ولاد الجيران تشدهم برك. انت تاني complice معاها parce que بنتك لعبتوها على راسي. لا لا، حبيت تقول انت تاني معاهم، حابين تلصقوا لي مراة عندها 3. هذه كامل دارها خويا عمر، بعثني على راسي. معليش. الناس كامل تكومبلوتي عليا، خاطرش غير انا اللي نصلح، غير انا اللي مليح. نقول لكم الجافيل ديروا واش حبيتوا، البكتيريا كاينه هنايا. يا وليدي خلي الكاطو نشربوا به القهوة. تاكل الراجل. والله ما طاحتك. واو. راك تشوفوا واش ديروا، تشوفوا واش ديروا. ديري واش ديري تقعدي ديما.